السلام عليكم ورحمة الله. في الحلقة ديت هشرح لكم ازاي تتعاملوا مع الكلب البيتبول وازاي تدربوه عن طريق اللعب. الموضوع سهل وبسيط، بس اهم حاجة تركزوا معايا. اولا زي ما قلنا في الحلقة اللي فاتت، هنجيب حاجة من الحاجات اللي الكلب بيحبها او بيحب يلعب بيها، سواء كانت كرة او كانت عصاية او ايا كانت. المهم هشرح لكم سريعا نفس الكلام اللي انا قلته في الحلقة اللي فاتت، هو ان لازما الحاجة اللي انت بتلعبوا بيها تكون بعيدة عن ايديك، لان طبعا زي ما قلت لكم الحاجة ديت لو قريبة من ايديك الكلب ما بياخدش باله اذا كان ديت ايدك ولا الحاجة اللي انت بتلعبوا بيها. فلازم تخلي الحاجة اللي انت بتلعبوا بيها بعيدة عن ايديك، لان الكلب ما بيكون مشتت مش واخد باله من الحاجة اللي انت بتلعبوا بيها. انا في الفيديو دوت بعلم الكلب بتاعي ازاي يقعد، ازاي يسمع كلامي، ازاي يقوم، كل دوت عن طريق اللعب. يعني انا العصايه اللي في ايدي ديت دربته على انها الاداه للعب بتاعته، تمام. فانا في الفيديو دوت بحاول ان انا اخلي الكلب يسمع كلامي عن طريق اللعب. يعني انا هلعبك بس الاول اسمع كلامي، زي ما انتم شايفين بقول له السد لازم يقعد عشان اديله اللعبه، تمام. زي ما حضراتكم شايفين لازما ايديك تكون بعيده عن متناول فمه، لان طبعا ده خطر كبير جدا عليك، لان الكلب ما بيكونش واخد باله اذا كان هو دي ايديك او الاداه اللي انت بتلعبه بيها. تاني حاجه لازم تسيب له الحاجه اللي انت بتلعبه بيها، لازم تسيبها له بعد ما تلعبه شويه، لازم تسيبها له يعض فيها. ليه؟ لان هو بيتعصب جدا لو انت ما سبتهالوش ان هو يعض فيها او ان هو يمسكها باسنانه. هو لازم يمسكها، عشان لو ما مسكهاش هو هيفضل شبه مجنون عايز الحاجه ديت وانت مش راضي تديها له. فلازم تديها له بعد ما تلعبوا بيها شويه، لازم تديها له وبعدين تاخدها منه تاني وتعيد نفس القاره، اللي هو تعيد نفس التدريب بتاعك. بس اهم حاجه ان انت لازم تديها له يعض فيها شويه وبعد كده تاخدها منه تاني وتبتدي تلعب معاه. في هنا حاجه، لو الكلب مرضيش يسيب الحاجه اللي انت بتلعبه بيها او مرضيش يديها لك، فعن طريق ان انت تمسك اي حاجه تاني او تشوف اي حاجه تاني هو بيلعب بيها وتوريها له، هيسيب اللي في بقه وهيحاول يجي عشان ياخد الحاجه التانيه. فانت هنا هتبتدي ان انت تاخد الحاجه اللي كانت في بقك، تمام. الحاجه التانيه اللي كنت عايز اقولها لكم ان الكلاب ذكيه جدا، لازم تكون هي حباك عشان تعمل الحاجه اللي انت بتقولها او عشان تنفذ الاوردر بتاعك. الطرق دي بتنفع للشراسه، بتنفع للطاعه، بتنفع لكل حاجه، كله عن طريق اللعب. يعني احلى حاجه انك تعلم كلبك كل حاجه عن طريق اللعب، لان الكلاب دايما بتحب صاحبها يلعبها، بتحب ان صاحبها دايما يكون مركز معاها، لان انت لو مركزتش معاها هو كمان هيتضايق فهيركز مع حاجه تانية غيرك. فدايما حاول ان انت تشغله وما تخلوش يشوف حاجه تانية غيرك. في الحلقه اللي جايه هشرح لكم حاجات اكتر، بس كنت طالب منكم يعني بعد اذنكم تعملوا لي اشتراك في القناه، ولو عجبك الفيديو دوس لايك، ما عجبكش خلاص ما تدوس. شكرا ليكم. ده صاني من عادي. لا ده لسه ما اتدربش، لسه عنده 9 شهور. يلا ست now set 1 2 3 up. Good girl. No. Leave it. Bella, leave it. Leave it. Leave it. انا عندي دفارين رد. حلو الرد. عايز اديها ليه؟ حلو الرد. No. Leave it. Now. One. عندي ايه؟ عندي جراوي. الحمد لله. ايه؟ لا مش ببيع.